في فرق ما بين مذيب البلغم وفي فرق ما بين طارد للبلغم. هنقسم أدوية السعال لأربع أو خمس أنواع. أول نوع الأنتيتوسيفز أو أدوية السعال الجاف. السعال الجاف ليه علاج لوحده تماما اسمها مهدئات السعال، تلاقي مكتوب على الإزازة كده مهدئ سعال، ده كده معناها إن هو بيشتغل ضد السعال الجاف اللي ما فيهوش إفرازات. تاني نوع من أنواع أدوية السعال أو أدوية الكحة هي طوارد البلغم. طارد البلغم ده طبعا بيشتغل على السعال اللي فيه افرازات ومخاط وكده. بعد كده بيجي موسعات الشعب، يعني في حالات مرضية بتستدعي بس الكحة بتاعتها او السعال بتاعها ان انا اخد فقط موسع للشعب. يجي بعد كده النوع الرابع من الادوية وهو مذيبات البلغم. في فرق ما بين مذيب البلغم وفي فرق ما بين طارد للبلغم، ده دواء وده دواء، وهنشوف طبعا امثله على كل نوع. واخيرا في كمان دكاتره ترجح جلسات الستيم انهيليشن او استنشاق البخار والنابيولايزيشن، دي ساعات بتفيد الحالة المرضية اللي من أحد أعراضها السعال، بتعالج الحالة المرضية وكمان بتقلل السعال بطريقة جيدة جدا، وهنشوف برضو هنتكلم عنها بالتفصيل.